عسلامة مرحبا بكم الناس الكل في سيونس أخرى باش نكمل نحكيو فيها على شاسي ديزاين. دونك حكينا بريسيدامون على لي تيب دو شاسي، حكينا على ليد فريم، على الكرسي فور، على الباكبون. دونك قلنا اللي هذوما ديش معناها نصنعوا الكابينة بعد ومن بعد باش نركبوها على شاسي. بعد بدينا دونك عملنا طلع على ان ديزاين كي بلوز انتيريسون اللي هو التيوبولر سبيس فريم. قلنا سي ان ديزاين كي انتيغر على فوا الكابين والشاسي، دونك ما فهمناش سيباراسيون ما بيناتهم. دونك مي باش نبداو نحكيو على باش نرجعو على شنو هي الصعوبات تاع الكونستركسيون تاع دو تيل شاسي. دونك بالنسبه للبريفيوس شاسيس اللي حكينا عنه. Donc, soit on démarre donc, une tube sous la forme d'un parallélépipède. Donc, donc jusqu'à la comme une femme a dit. Donc voilà, donc table de forme carrée. Donc on passe au fixer des vis ou des écrous, etc. Donc voilà, nous avons une forme cylindrique, mais c'est le même principe. Il y a de la matière brute. Je n'ai beaucoup de transformations pour avoir une structure de HTML. Donc, الحاجة هذه take الوقت، الحاجة هذه donc ça coûte de l'argent, surtout pour la production de terre. C'est très coûteux à automatiser. Quand même, c'est باش تعدي معناها عام كامل والعباد هما اللي قاعدين يقصوا ويلحموا اكسيتيرا. اما البروسيس اوتوماتيك نتاعها معناها ça coûte de l'argent وماهوش باش يكون ياسر افونسي. دونك ديما فما اون انترفونسيون نتاع لي زوبيراتور يعني نتاع ليتر هيومان اللي دونك كي فا فيناليزي الفورماسيون تاع الشاسي هذا والتركيب نتاعها. دونك مي زاد قاعدين نشوفوا ان لي كونستركتور دونك فما دي كونستركتور يخرجوا اكثر من 10% كرهبه في العام. اون كيسيون كي سو بوز اذا كان هذوما دونك اذا كان سي اون فا ديماري من دي تيوب هكايا باش نقصوا نلحموا ياكلنا وقت. وان كونتر بارتي عندنا دي كونستركتور اللي يوصلوا فاسيلمون في العام 6 ملايين و7 ملايين و8 ملايين كرهبه. دونك كيفاش تصير الحكايه هذه؟ دونك هذاك علاش نحن هنا باش نحكيو دونك على بلاتفورم. باهي دونك نحكيو على البلاتفورم هنا وباش نحكيو شويه على المودولاريتي نتاعها. مي essayons d'expliquer le principe. Donc l'année قلنا on va démarrer l'étude. بالنسبه للبلاتفورم donc c'est différent. Alors قلنا باش نبداو دونك قلنا باش ناخذ ميتال شيت يعني تكونش عليها ورقه تاع حديد عندها دونك هنا دونك عندها هنا بس دونك فوالا ça dépend فما 2000 متر فما 5000 متر ça dépend de l'utilisation. دونك فما لهنا دي كالكول ماتيماتيك يتعملوا باش نختاروا فيهم ليبيسور اللي حاجتنا بها سيلون ليوتيليزاسيون نتاع الميتال شيت هذايا. باهي مي اون فان كونت نحن الفورم تاع الكهرباء ماهيش هكايا فما دي كوبور اكسيتيرا. دونك لو برانسيب تعمل هو ان باش ناخذ معناها ميتال شيتس عباره اوراق ام هون ميتاليك. ليبيسور بالطبيعه نتاعهم تختلف تيب دو ماتيريو اكسيتيرا بور افوار ريجيديتي كريستاليك تصنع كهرباء معناها بعض. دونك قلنا باش ناخذ معناها ميتال شيتس كيف هكايا باش نحاولوا نعملوهم في قوالب وباش نحاولوا بعد نكملوا البارتي نتاع الوالد. دونك باغ اكزومبل اذا كان يحبوا يبدا معنا
une forme OK. Donc voilà, maintenant les constructeurs, ils ont besoin de presse hydraulique. Donc une presse hydraulique, عالية على أغلى برشا مثلا نحب البروسيس هذا اللي باش تصنع فيه دونك دي شاسي كيما اللي حكينا عليهم من قبل. مي باغ كونتر بالنسبة للبريس هيدروليك باش تدفع برشا فلوس من الأول، أما من بعد باش يكون عندك بيج ماس برودكشن وبرشا باش تبيع برشا كراهن. دونك لهنا السوم نتاعها باش يرجع فما ان روتور سور انفستيسمون بالنسبة للبريس هيدروليك الغالية هذه. دونك هذه هي البارتي انفيريور نتاعها. دونك لهنا جوست باش ناخذ ان بيت اكزومبل باش نحاولوا نفهموا qu'est-ce qui va se passer. Donc البارتي الفوقانية باش تكون يعني سيميلير. دونك باش من بعد كي هذوما الزوز باش يعملوا باش يكونوا قابلين بعضهم. دونك باش نجمو نقولوا نحن الحاجه هذه لهنا باش نحطوا متر شيت ابيسور معين. دونك لهنا جوست راهي معناها الابيسور تنجم تكون بالوردر دو 5 ملم 2 ملم. باغ كونتر مثلا لهنا لي تيوب حتى تاي ياخذوا كبيره ويزرعوا على الاخر. دونك لهنا باش تكون متر شيت طويله. دونك لهنا قاعدين ناخذوا في الكوتي، يعني اذا كان نغزو الفوق برانا باش نغزو ان ريكتانغل كيف هكا بالنسبه للمتر شيت. دونك البريس هذه دونك البارتي سوبيريور اشتغلت، البارتي هذه تنجم تكون فيكس تنجم تكون تطلع زي هي مي اون فا سوبوزي اني فيكس. دونك بعد ما هبطت الريزولتا باش يكون هكايا. Donc, puisque le mètre sheet est donc a une rigidité, mais c'est plus ou moins maniable. Donc, on va faire l'exercice à l'air de spire, dans le presse hydraulique. Donc, forme hackée. Le process est quelque chose de يعني بالنسبة للروبو pour placer المتر شيت لهنا الورق التالي وبالنسبه للبريس بتاعنا سي فريمون رابيد و à la fois rapide à la fois زاد automatisé. دونك يربح en ce qui concerne وقت. pourtant l'année welding والرحمن كل شيء معناها ça doit être précis ou ça prend du temps. donc par contre اذا كان باش نخمموا بنفس البرانسيب باش ناخذوا تيوب ولا مثلا دي تيوب هكايا ونحبوا يدعمنا الفورم هذيا. دونك باش ناخذ دونك التيوب هكايا وباش نخدموها مع التيوب هكايا باش نخدموها مع واحدة أخرى باش نخدموها مع واحدة لهنا باش نخدموها مع واحدة لهنا باش نخدموها مع واحدة لهنا باش نخدموها مع واحدة لهنا. يعني شوف قداش معناها لو برانسيب الكونسيبت هذايا نتاع البريس هيدروليك. شوف قداش ربحنا وقت، قداش ربحنا en termes de matière. وراهي الريجيديتي لهنا n'est pas vraiment négligée. يعني فما des calculs théoriques qui nous imposent l'épaisseur ou le type de matière qui est موجود في المتر شيت هذيا pour avoir une rigidité équivalente. Donc, mais on aura cette rapidité de réalisation par les formes هذوما. Donc, qui باش تطلعوا تهبط البريس plusieurs fois, ça va préparer معناها donc shapes باش نستعملوهم من بعد باش نلحقوهم باش نحضروا الكهرباء. يعني هنا en fin de compte l'avantage أن البارتي automation vraiment très rapide par rapport aux process الآخرين. هذاك علاش أي mass production car يعني بالنسبة للبيبان بالنسبة للبانوز بالنسبة للسقف اكسيتيرا. دونك ديما عبارة على متر شيت وهبطناه على بريس باش عطاك الفورم هذيك والشيء هذيك. دونك جوست هنا خدينا ان بتيت اكزومبل دونك باش حكينا على البرانسيب دو فونكسيونمون تاعها. توا en ce qui concerne le plateforme donc le résultat final اللي نجم نوصلوا له
تكون عندنا حاجه في زمان هيك. باش تاخذوا دونك بارتي تيجانيه هذه كاشي من بعد دونك اون فا حاجه كيف هكا لهنا راني جربت انه هذه راهي كلها يعني تنجم تكون متر شيت واحده طويله هضرناها على بريس هيدروليك دونك هذه تنجم تكون متر شيت واحده. دونك بريسيدامون باش نعملوا ويلدينغ كل شيء لان ناخذوا متر شيت واحده طويله نهبطوها على البريس نتبيع ليبيسور نتاعها باش تكون تدير كل شيء pour avoir زاد ريجيديتي وما يصيرش كومبرومي. مي سي سا لو برانسيب يعني البارتي هذه راهي فينالمون راهي معديه ماهيش كيما التيوبولار سبيس فريم وقت اللي عندنا دي فيت. دونك لهنا هذا هو البرانسيب تاع لي بلاتفورم وابارتير من البريباراسيون هذيا تاع المتر شيت par le même principe باش نحضروا السقف ولي بونطون والبيبان ولي بارتي الاخرين وباش نرحموهم. يعني لهنا اوكي بارتي نتاع الويلدينغ كانت موجوده وباش تبقى دونك ديما موجوده اما نقصنا على الاخر en ce qui concerne la préparation تاعها. دونك ملي كنا باش نعملوا باش ويلدينغ دونك بالاستعمال هذا نتاع لو بريس هيدروليك وكل شيء وبالمتر شيتس اكسيتيرا ولينا ان نجموا نحضروا ان ديزاين كي دونك ماهوش ياسر كوتو في البرودكسيون. البرودكسيون تكون تري رابيد دونك بيسك les presses hydrauliques ou donc les robots qui vont intervenir donc ils sont très rapides. Le process simple ما فيهوش donc برشا الأحمال وكل شيء juste بريس تعطيه باش تعطينا شيء في حاجتنا بها. دونك فوالا البقية باش تكون دونك تشبه شوية التيوبولار سبيس فريم كالعادة البيبان باش يكونوا متر شيتس اكسيتيرا وهكا نكونوا كملنا حكينا على الشابيتر نتاع الشاسي. شفنا لي ديفيرون تيب من لي ديزاين بلوز او موان كلاسيك حتى شي حاجات موديرن. vous aurez زاد من بعد في الدرايف دي بي دي اف اللي فيهم beaucoup d'explications ou des images en 3D donc معمولين باللي logiciels de conception pour mieux comprendre les principes. Merci.